السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أتم الله علينا النعمة في هذه الأمة بأن بعث لنا نبيا كريما، وتوج بعثته عليه الصلاة والسلام واختصرها لنا بقوله: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فكان في شرعه وسنته عليه الصلاة والسلام من الأخلاق والآداب والقيم ما يغنينا عن بقية الشرائع والقوانين والأعراف. والأدب هو اجتماع خصال الخير كلها في العبد. والأدب ثلاثة أنواع: أولها وأعظمها وأولاها الأدب مع الله تبارك وتعالى وشرائعه، ثم الأدب مع النبي عليه الصلاة والسلام وسنته، ثم الأدب مع الخلق والناس جميعا. ولذا قال بعض السلف: إلزم الأدب ظاهرا وباطنا، فمن أساء الأدب ظاهرا عوقب ظاهرا، ومن أساء الأدب باطنا عوقب باطنا. ومن فضائل الأدب مع الله تبارك وتعالى: أولا إخلاص العبادة لله وحده دون سواه، فلا تعبد إلا الله ولا تشرك معه أحدا، ولا تحلف إلا بالله عز وجل، ولا ترجو إلا الله، ولا تصرف أي عبادة من العبادات إلا له تأدبا معه سبحانه جل جلاله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ولذلك وللأسف نجد البعض يحلف بغير الله ويصرف بعض العبادات لغير الله عز وجل، مثل الرجاء والخوف والإنابة والاستعانة، تجد أنه يدخلها شيء يصرفها للخلق قبل أن يكون استعانته ورجاؤه بالله عز وجل قبل أي شيء. ومن فضائل الأدب مع الله عز وجل تعظيم شعائره جل جلاله، فإذا نادى المنادي تنطلق مباشرة لتلبية النداء، وإذا حضرت الصلاة تحضرها بقلب خاشع وبيقين وبسكون، وتأمل أن تكون هذه العبادة يقبلها الله عز وجل دون نقصان. ولذلك تجدنا في بعض شؤون حياتنا نتأخر في أمور العبادة ونقدم عليها أمور الدنيا، ويجب علينا وجوبا أن نجعل تعظيمنا لشعائر الله عز وجل قبل أي شيء. يقول الله تبارك وتعالى: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. قدم شعائر الله وستأتيك الدنيا بعدها. ومن فضائل الأدب مع الله تبارك وتعالى الاستسلام لشرعه ولسنة نبيه عليه الصلاة والسلام. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. فإذا سمعنا كلام الله وسنة نبيه عليه الصلاة والسلام نستسلم لها مباشرة في تحكيمها في كل شؤون حياتنا، وأن نرضى بها حتى نكون مستسلمين ظاهرا وباطنا لشرع الله وسنة النبي عليه الصلاة والسلام. فهذا كمال الأدب والإيمان مع الله تبارك وتعالى. ومن فضائل الأدب مع الله عز وجل الحياء من الله تبارك وتعالى. فإذا سولت لنا أنفسنا أو وسوس لنا الشيطان باقتراف ذنب معين أو الإقدام على خطأ أو على كبيرة من كبائر الذنوب أو صغيرة كانت، أن نقدم حياءنا مع الله عز وجل قبل كل شيء. نتذكر أن الله مطلع، وأن الله يسمع، وأن الله يرى، وأن الله لا تخفى عليه خافية. هذا الحياء من الله قمة الأدب مع الله تبارك وتعالى، يحول بينك وبين المعصية، ويحول بينك وبين الخطأ، يحول بينك وبين الكبيرة، يجعل في نفسك منزلة عالية لله تبارك وتعالى. وهذا هو الأدب مع الله سبحانه جل جلاله. ومن فضائل الأدب مع الله تبارك وتعالى ألا نقول في شرع الله ما ليس فيه، وألا نتحدث في شرع الله وسنة النبي عليه الصلاة والسلام إلا بعلم. تجدنا في بعض جلساتنا في بعض حديثنا نقول نعتقد كذا، أظن أن قال الله فيها كذا. ليس في شرع الله ظن، إنما هي أسس واضحة منه تبارك وتعالى وشريعة سمحاء وقد جلاها لنا النبي عليه الصلاة والسلام. فمن حيائنا مع الله عز وجل وأدبنا مع الله عز وجل ألا نقول في شرعه وسنة نبيه عليه الصلاة والسلام إلا بعلم واضح وبين. ومن فضائل الأدب مع الله تبارك وتعالى أن نحسن القول في النطق وفي الحديث وفي الأخذ وفي العطاء، فلا نتحدث بألفاظ نابية، ولا يظهر على ألسنتنا إلا كلاما يرتضيه الله
جل جلاله حياء من الله وتأدبا مع الله تجد البعض يلعن ويسب ويسخط ويضجر وتجده يكيل السباب والشتائم لأجل أمر بسيط أو حتى كان لأمر أكبر من هذا الأمر. الله عز وجل وجهنا إلى أن نقول للناس كلاما حسنا. يقول الله تبارك وتعالى: وقولوا للناس حسنا. هذا هو الأدب مع الله في المنطق وفي الأقوال وفي الأفعال. وأخيرا أحبتي في الله، من فضائل الأدب مع الله تبارك وتعالى ألا نضجر ولا نجزع حينما يحل علينا قضاء من قضاء الله عز وجل وقدره، بل نطمئن ونرضى ونستسلم لقضاء الله عز وجل تأدبا مع الله حتى يعطينا الله الأجور والفضائل التي رتبها الله عز وجل على الرضا بقضائه وقدره. فكل ما يجري علينا من أمور الحياة الدنيا هو تدبير من الله عز وجل قد كتبه في اللوح المحفوظ. نتأدب مع الله بأن نرضى بقضائه وقدره ونستسلم له سبحانه جل جلاله. نسأل الله أن يرزقنا الأدب الرفيع معه سبحانه جل جلاله، وأن يجعلنا ممن يتسمون ويتحلون بالخلق الرفيع قولا وعملا ظاهرا وباطنا. شكر الله لكم على حسن استماعكم وإنصاتكم، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.